famille, j'espère que vous allez bien et j'espère que les choses غادي عندكم à merveille. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو هادي ديال اليوم. دونك لا فيديو ديال اليوم وكيف ما طلبوا مني بزاف ديال الناس انني نقول لكم كيفاش تقدروا تعلموا لونجلي بلا ما ديروا لا سوايع لا حتى شي حاجه. وكيف ما غتكونوا قريتوا من العنوان هذا هو الموضوع ديال الفيديو. مي اول حاجه قبل ما تكملوا لا فيديو حتى الاخر، الا كنتي نتا ولا انتي جديد في لاشين اول مره كتشوفوني واول مره كتشوفوا مي فيديو، ما تنساوش انكم ديروا ابوني في ديك لاباغ الكبيره الحمراء راه كاينه لتحت مكتوبه فيها ابوني سبسكرايب او الاشتراك. من طبيعه الحال الا عجبكم المحتوى ديال لاشين ديالي ديروا لي دي جيم دي كومونتير، فعلوا داك الجرس باش وقت ما نزلت شي فيديو يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديالي. سيفي موا سور انستغرام و سناب شات. داتسي ويلا هو نبداو لا فيديو. نبداو من هنا ولا من هنا؟ يلا هو نبداو لا فيديو. anyways دونك اول حاجه بغيت نقول لكم قبل ما نتعلموا اي حاجه، سواء لغه سواء قرايه كنقراوها سواء خدمه سواء نامبورط كوا، كيخص تكون عندنا اهم حاجه هي لا فولونتي. كيخص تكون عندنا الرغبه باش حنا نتعلموا ديك الحاجه، ماشي باش نتعلموها غير حيت شي واحد بغانا نتعلموها ولا حيت شي واحد مبزز علينا اننا نتعلموها. دونك هذه اول حاجه، خصك تتعلم شي حاجه حيت انت بغيتي تعلمها لراسك ماشي شي حد اخر وماشي على قبل شي حد اخر. دونك اول خطوه غادي ديروا باش كتبغيو تعلموا شي لغه، اول حاجه غادي ديروا هي اسهل خطوه. كيف ما كتعرفوا دابا حنا الجيل ديال التكنولوجيا وجيل ديال التليفونات وجيل ديال لي تابلت ونامبورط كوا. دونك اول حاجه الا كان تليفونك دايرو بالفرنسي ولا بالعربيه، اول حاجه سير دابا وانت كتشوف هاد لا فيديو ولا انت كتشوف هاد لا فيديو بغيتي تعلمي لونجلي، سيري دابا وقلبي البارامتراج ديال التليفون كرجعيه بلونجلي، قلبيه من فرنسي لونجلي ولا من عربيه لونجلي. هذه هي اهم خطوه واول خطوه. علاش؟ حيت هذه بعدا لي ديبيوتون كتعلمك انك كتعلمك كلمات جداد في التليفون ديالك. فاش كتشد التليفون كتلقى كلام جداد مكتوبين بلونجلي، يعني اول مره كتشوفهم يعني كتبدا كتعلمهم. وكيف ما كتشوفوا حنا كيف ما كتعرفوا حنا ماشي الجيل ديال اللي كيهز الكتوبه باش كيبقى كيقراهم باش يتزاد الفوكابولير ديالو، حنا كلشي عندنا غير في التليفون. دونك هذه اول خطوه غادي تمشيو ديروا، واول نصيحه غادي نعطيها لكم. ثاني نصيحه فولويو، كيف ما كنت قلتها في فيديو في واحد لا فيديو قديمه، فولويو دي باج اللي كيحطوا لي سيتاسيون او الكوتس او كيف كنقولوا لهم بالعربيه الاقتباسات، ما عرفتش دوك لي سيتاسيون اللي كيكونوا بلونجلي وفرنسي. هذه اهم حاجه، فولويوهم في انستغرام وفيسبوك. المهم في الحاجه اللي نتوما كدوروا فيها بزاف. ما نقدرش انا نقول لكم حتى شي سميه ديال حتى شي باج، مي بون سيروا غير الانستغرام وديروا كوتس انجليش كوتس ولا شي حاجه كي بحال هكذا. راه كاينين بامال ديال لي باج، بامال زعما بزاف كيحطوا دي كوتس اللي زوينين ودي كوتس اللي ساهلين ومناسبين لكم انكم تقدروا تقراوهم. بحال هكا في الصباح فاش تفيقوا، وكيف ما كندير انا فاش كنفيقوا، يعني ضروري كنفيقوا اول حاجه كنديرها كنهز التليفون في يدينا. انا اول حاجه الصراحه كنهز التليفون في يديا كندخل انستغرام كنبقى كندور، واخا نكون فايقه معطله ما سوقيش مع انا مصحاب الدقيقه 90 كنفيق في الوقيته بالضبط، يعني ما كنفيقش قبل زعما نوجد على خاطري ولا شي حاجه، لا كنفيق في الدقيقه 90. ولكن مالغري سا كيخصني نبقى ندور في انستغرام ونجاوب في واتساب عاد نوض حتى كنوض معطله. المهم فاش كنفيق الصباح كنبقى كندور في انستغرام. ديكو كيطلعوا لي دوك لي كوتس، كيطلعوا لي فولويا تقريبا انا شي 5 ولا 6 لي باج. المهم مبقيتش عاقله. المهم دوك كيلوحوا بزاف ديال فريمون ديال لي كوتس، وهذا كنبقى كنقرا والكلمه اللي ما فهمتهاش كنوقف عندها. اشنو قلنا؟ كنوقفوا عند الكلمه اللي ما فهمناش، ماشي كنخليوها حتى من بعد ونشرحوها. اخيب حاجه تقدروا ديروها هي انكم تقولوا ايوا صافي هادي ما فهمتهاش ماشي مشكل ندوزو لحاجه اخرى. نو دو تو، كنوقفوا عند ديك الكلمه الا ما فهمناهاش كنمشيو كنقلبوا على لي سينونيم ديالها في جوجل، ماشي كنمشيو نديروها في جوجل تراديكسيون عربيه. نو
كنديرهاش في جوجل تراديكسيون اون عرب، كنمشيو كنكتبوها في جوجل باش كيعطونا لي سينونيم ديالها بلونجلي. هكا حتى لو فوكابولير ديالنا في لونجلي كيقوى وكنوليو كنعرفوا كلمه واحده ولكن كنعرفوها بزاف ديال الطرق، كنقولها بزاف ديال الطرق. بحال مثلا الا كنتي كتهضر مع شي واحد في شي كونفرساسيون ولا في هضره هكا كيف كنقولوا لا الا كنتي كتهضر مع شي وحده هكا قدامك زعما فاس اون فاس معاك، ماشي في كتبه ولا شات ولا شي حاجه، فعد ما دير الركاكه في الهضره ديالك كتلقى راسك كتفعل ما تبقى كلمه كتستعملها 20,000 مره في جمله واحده، كتقدر تستعمل نفس الكلمه ولكن بكلمه فهمتوا بسينونيم واحد اخر. ما عرفتش كيفاش نقول لكم مي فريمون بسينونيم واحد اخر. دونك كيف قلت لكم فاش ما كتفهموش الكلمه كنمشيو كنديروها في جوجل كنقلبوا على لي سينونيم ديالها بلونجلي. من بعد فاش كنقلبوا على لي سينونيم ديالها كنقلبوا عليهم في جمله، كيبقاو كيشرحوا لينا في جمله وهكا بصياغه الجمله الاولى ما فهمتيهاش كدوز للجمله الثانيه وهكا كتبقى كتفهم حسب الصياغه ديالها في الجمله. من بعد فاش تفهمها وهذا ما فيها باس كتهزها وديها لجوجل تراديكسيون، سمعها كيفاش كتنطق، قلب عليها بالعربيه ولا فرونسي على حسب انت فاش كترتاح ولا انت فاش كترتاحي، وهكا كيكون عندكم الفوكابولير كتير. غتقولوا لي انتيا قلتي لينا فيقوا الصباح وبقاو الدور وحنا فايقين معطلين وما مسالينش وبغينا غير نقراو ولا نشوفوا شنو كاين في اخبار الصف ونوضوا دغيا نلبسوا حوايجنا ونمشيو لقرايتنا ولا لخدمتنا whatever. اشنو كندير انا في هذه الحاله فاش كنلقى شي حاجه كثيره مثلا، حيت انا دوك لي باج اللي مفولويه بعد النوبات كيحطوا ستوري، يعني كيحطوا قصه، كيحطوا تصويره وكيحطوا شي ستوري تحت منها ديال ديك لا بيرسون ولا شي حاجه. كنشوف راسي ما عنديش الوقت، كيخصني نوض غير الا جلست كنقرا في ديك القصه وكلمه نفهمها وخصني كلمه اخرى نمشي نترجمها. شنو كندير؟ كنسكرينيها، ولكن ماشي كنسكرينيوها وكنخليوها مخبيه في الكاليري وكنرجعوا ليها فاش نبيو نسوبريمي وتصاور حيت الميموار عمر. كنديروش حتى هادي لا، كنمشيو كنسكرينيوها وفي اقرب واول فرصه غادي في الطوموبيل كنشجعكم تهزوا التليفون نتوما سايكين، غادي في الطوبيس، غادي في طاكسي، غادي في شي حاجه اللي انت مسالي فيها اللي صافي ما عندك، ولا جالس في البريك ديالك ولا جالس في الاستراحه ولا صديقه، كنرجعوا لديك التصويره ما فيها باس، كنعاودوا نقراوها وكنشوفوا كنعاودوا هكا كنديروا كنقراوها وكنشوفوا الكلمات اللي ما فهمناهمش، كنديروا نفس المنوال اللي عطاتكم جوجل، كنديروا سينونيم جمله، سمحوا لي كنهضر بيديا بزاف، كنديروا سينونيم جمله كنبقاو هكا بتي حتى كنفهموا كلشي. دونك ما عرفتش هذه واش كانت ثاني خطوه ولا ثالث خطوه، مي غادي ندوز ننتقل للحاجه الاخرى اللي غادي نقول لكم. الحاجه الاخرى اللي غادي نقول لكم واللي دو بريفيرونس حتى نتوما ديروها، واخا شويه صعيبه علينا حنايا دابا حيت الجيل ديال التكنولوجيا وجيل ديال التليفونات، يعني صعيب انكم تلقاونا هازين كتاب في يدينا. صراحه انا كيعجبني نقرا كتوبه، كيعجبني نقراهم، ولكن المشكله هو الوقت ما كاينش. دونك شنو بغيت نقول لكم، دو بريفيرونس كتمشيو للمكتبه ولا الناس اللي كيبيعوا اللي كيبيعوا الكتوبه بلونجلي، حاولوا تاخذوا قصص لونجلي، هادو كيعاونوا فريمون بزاف. ما كنقول لكمش خذوا رومان فيها 300 صفحه ولا 200 صفحه ولا 100 صفحه، نو. الا كنتو بعدا اول حاجه يلاه بديتو كتعلموا لونجلي ويلاه عندكم زعما ليفل 1 يلاه بديتو، سيروا لعند اللي كيبيع الكتوبه ولا مكتبه قول لهم بغينا القصص ديال البيجينين، زعما البيجينين ديال لونجلي، يعني كيبداو معاك بكلمات ساهلين هكا كتقدر تشدهم. دونك كتكون غوم، كتكون قصص صغيره على حسب انت شنو كيعجبك، واش كتعجبك رومانس ولا كتعجبك الدراما ولا شنو كيعجبك، كتكون فيهم 20 30 صفحه، يعني ما فيها باس الا قريتوها. كتشريوهم، هزو خليو ديما عندكم قلم ماشي ستيلو باش الستوري تبقى زوينه. خذوا قلم، خذوا دو بريفيرونس مذكره ولا ورقه تكونوا حاطينها وسط ديك القصه اللي نتوما شريتوها، وانتوما كتقراو الكلمه اللي ما فهمتوهاش كتسطروا عليها. عجبكم تمشيو تقلبوا على هذيك الساعه، الا عرفتوا راسكم ما غاديش يجيكم العكز من بعد تقولوا صافي خليها حتى من بعد نقلب عليها، خليو تتساليو زعما تقراو وتساليو وقلبوا على كلشي مجموع. ما عرفتوا راسكم معكازين وغير نتوما تسدوا الكتاب من لهنا وتنساو من لهنا، دونك هزوا القصه والكلمه اللي ما فهمتوهاش وقفوا عندها وسيروا لجوجل، ماشي جوجل تراديكسيون. ناري شحال قلت لكم في هذا الفيديو ما تمشيوش لجوجل تراديكسيون، من مره كنت سمعتني جوجل تراديكسيون
شكون جرات عليا. anyways صافي خذوا هكا وبداو تقلبوا على شنو كتعني، وكيف قلت لكم بلا فاصون كيف قلت لكم قلبوا على شنو كتعني، قلبوا عليها في جمله. كنصحكم بزاف بهاد القضيه ديال قلبوا عليها في جمله. علاش؟ فاش كتقلبوا عليها في جمله، فاش كتقلبوا عليها في جوجل كتعطيكم لي سينونيم بزاف، هكا لو فوكابولير ديالكم كيكبر. يعني كلمه واحده كتقدر تقولها 10 النوبات ب10 طرق مختلفه. دونك هاد النقطه مهمه فريمون، والله حتى مهمه بزاف كاع. حاجه واحده اخرى، ما ركزوش غير على القرايه ونبقاو كنقراو وما كنعرفوش الكلمه كيفاش كتنطق. كاينين دي زابليكاسيون سور فيسبوك، كاينين دي زابليكاسيون في التليفون اللي كيكونوا دي ستوري وفي نفس الوقت كيقراوهم عليك. دونك كتيليشارجيهم انت وكتكون انت كتقرا وشي واحد كيقرا لك في ودنيك ديك الكلمه كتعرفها كيفاش كتنطق. دونك هذه حتى هي مهمه بزاف هاد القضيه، باش هكا كتعرفوا الكلمه كيفاش كتنطق وما تنطقوهاش غلط ويسحبكم راكم نطقتوها صحيحه. دونك هاد النقطه فريمون زوينه بزاف، حتى هي كتعاون بزاف سورتو في النطق. حاجه واحده اخرى، الموسيقى. ما كاينش واحد ما كيسمعش الموسيقى في هاد الزمان. دونك اهم حاجه هي الموسيقى. ما تمشيوش تسمعوا الراب كيكونوا كيهضروا بالزربه وبعد نوبات كيعوجوا شي كلمات باش يجيو مع السياق ديالهم. نو سيروا الموسيقى اللي كتحسوا بها دوس، اللي كلمات كيكونوا باينين كتسمعوهم كيفاش كيتنطقوا. دونك في هذه الحاله الكلمات اللي نتوما كتسمعوهم كيفاش كيتنطقوا، سيروا الموسيقى كيف قلت لكم وديروا اللايركس بلونجلي، ديروا كلمات بلونجلي، ما ديروش كلمات بالعربيه ولا فرنسي. يعني الموسيقى كتغنى بلونجلي والسوتيتر اللي كيتكتب حتى هو بلونجلي، هكا كتسمعوا الكلمه كيفاش كتنطق وكتقراوها كيفاش كتكتب. دونك هكا ما كيبقاش عندكم مشكل من هذه الناحيه كاع. الا تبعتوا زعما كاع هاد الخطوات اللي درت انا وعاونوني بزاف، يعني دزت من واحد النيفو لونجلي اللي طايح من الارض لواحد النيفو تبارك الحمد لله وتبارك الله زوين. عاونوني هاد القضيه بزاف، سورتو القضيه ديال لي كوتس. او ماي جاد عرفتي هذه كتعاون بزاف في انستغرام، راه كتلقى راسك كتقرا بلا ما كتحس انك كتقرا. يعني دي كوتس كيكونوا هكا زوينين وكتقراهم كيعجبوك كتسكرينيهم بعد النوبات كتخبيهم ولا بيتي تحطهم مع شي تصويره في انستغرام. يعني هاد القضيه كتعاون فريمون كتعاون بزاف وزوينه بزاف كاع، وكنصحكم بها. هي باغمي ميور زعما احسن سوليوشن تقدر تعاونكم هي هذه. بغيت نقول لكم واحد الحاجه اخرى، هاد لي زاستيوس اللي انا عطيتكم الناس اللي زعما حيداش بزاف اللي سولوني، هما الناس اللي خرجت لهم القرعه ولا الناس اللي قرابين يجيو الميريكان. دوكو قالوا لي كيفاش غادي نقدروا نتعاملوا زعما مع الناس هنايا ديال الميريكان وهذا. دونك غادي نقول لكم واحد الحاجه. اولا هنايا الا ما فهمتيش حاجه كيبقاو كيعاودوها لك وكيبسطوها لك باش تقدر تفهمها. يعني ما تقولش واو انا يمكن لك في لونجلي كيفاش غادي نقدر نمشي لتما وكيفاش غادي نتعامل معاهم. هو خصك تكون عندك واحد لاباز باش تقدر تفهم الناس شنو كيقولوا لك ويفهموك شنو كتقول. ولكن ما تخافوش حيت هادشي هنايا كيف كنقولوا بالبراكتيس. البراكتيس كتبراتيكي كل نهار لا لونغ، كتبراتيكي هكا كتلقى عندك واحد لا لونغ اللي زوينه. حاجه واحده اخرى، وانتم في المغرب وعندكم صحابكم ولا صحاباتكم اللي عندهم مع لونجلي ولا اللي كيفهموا في لونجلي ولا نامبورط كوا، ما فيها باس الا قلتوا لهم يلا هم قلبوا نبداو نهضروا غير بلونجلي، نبداو نشاطوا بلونجلي، فاش نتلاقاو نبداو نهضروا بلونجلي. غلط صحي ليا، غلط نصح ليك، وهكا كتعلموا دغيا. يعني الشاط بلونجلي كينفع. كونفرساسيون تلاقى مع صاحبك ولا مع صاحبتك وتبداو تهضروا بلونجلي هكا فاس كتنفع. يعني زوينه هاد القضيه، زوينه بزاف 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 بزاف. والله الا هاد الطرق اللي عطيتكم فريمون كيعاونوا بزاف الا تبعتوهم. ما تنساوش تكتبوا لي تحت في الكومونتير واش كديروا شي طريقه من هاد الطرق اللي قلت لكم، ولا الا تفرجتوا في لا فيديو دازت اعوام ولا شهور لقيتوا راسكم بفضل وحده من هاد الطرق قدرتوا انكم تشدوا لا لونغ، رجعوا كتبوها لي في الكومونتير ما تنساوش. هادشي اللي بغيت نقول لكم. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش انكم ديروا لي دا جيم ما خاسرين والو. بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وقولوا لهم يتابوناو في لاشين، راه لاشين ديالنا غدا وكتكبر الحمد لله. ام سو هابي. ابونيفو الا كنتو جداد في لاشين اول مره كتشوفوني، الا بركتوا على ديك البوطونه الحمراء ما خاسرين والو. اوكي يلا انا كنتسناكم بركوا على لتحت
ثانك يو. و صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم. سيفي موا سور انستغرام اي سناب شات، المهم كنخليهم في شي بلاصه هنايا. رونديفو لا بروشين فيديو ان شاء الله، موضوع اخر جديد بهضره جديده بشي حاجه اخرى جديده نهضروا عليها. انيويز وبيت ديالي بقاو كيتحركوا بزاف، ما عرفتش علاش يديا كنهضر بهم بزاف، ولكن كنحس بلي يديا كيعاونوني كيعطوني الثقه في النفس. ما نقدرش نهضر بلا يديا الصراحه. هادشي اللي بغيت نقول لكم. كنتمنى ان يلا ندير لكم بيزو، لكن رجعت نقول لكم واحد الحاجه اخرى. كنتمنى ان هاد الفيديو تكون عاونتكم بزاف، تكونوا استفدتوا منها، ونكون عاونتكم واخا غير بشويه ديال المعلومات وبشويه من بزاف. وصافي وكل واحد يكتب لي شنو هي الطريقه اللي جاتو بلو براتيك انه يقدر يخدم بها ويتعلم بها لونجلي. كتبوا لي في الكومونتير اللي تحت اش من الطريقه اللي عجبتك واش من الطريقه اللي غادي يتبع، وعلاش لا ما نديروش تشالنج لان موا. نتحداكم ان موا تحسنوا من لونجلي ديالكم. الا درتوا طريقه من هذه الطرق طاقيوني سور انستغرام، الا درتوها في ستوري، الا كنتو كتقراو كتاب بلونجلي، ولا الا لقيتي شي كوتس بلونجلي، ولا طاقيوني سور انستغرام واني غادي نحطها ستوري عندي. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. غرو بيزو، رونديفو لا بروشين فيديو ان شاء الله. باي.